كان في الصعيد، كان يقول انا فاكر وانا صغير كان عندي 4 5 سنين، كان يبقى عندهم ازمه في الدقيق، ياخدوا ايدي ويحطوها في الدقيق ويقولوا له يا فلان قول وصلي صلي، قول ربنا يبارك، قول كذا، ها يقول دي كان بيلسعني، بس انا بحس ان ربنا بيستخدمني. اهو دي بقى امانه. عاوزين نبقى زي ماريا وزي الطفل دوت الامين في محبته لربنا، ها زي ماريا دي بتحبه جدا جدا، قال لها انا بحبك انا كمان، طلع من الشاشه يقول لها انا بحبك انا كمان. امانه العباده بمعنى الاخلاص لله. كويس؟ طبعا تحتمل التدقيق والمواظبه والعمق وكده. طيب لو قلنا امانه في الايمان، ايه معنى الامانه في الايمان؟ ثبات في الايمان. وايه تاني؟ ايه عكس الامانه في الايمان؟ عكسها ايه؟ الإنكار. الشك او الانكار، صح؟ الشك او الانكار. يبقى هي الامانه كده، زي ما يقول لك ان عيرتم باسم المسيح فطوبى لكم، لكن روح المجد والله يحل عليكم. يبقى هنا الايمان بالمسيح ممكن يحتمل ان انا يتجرب الايمان ده، صح؟ لما دلوقتي في مصر يحطوهم في الاعتقالات ومش عارفه ايه ويعذبوهم، طبعا ما يطلعش ده في الجرايد يعني، ويعذبوهم وكلام من ده، يقولوا انت لو شهدت الشهادتين خلاص انت شيل الحاجات دي كلها. كويس؟ تلاقي واحد عنده 15 سنه ولا 18 سنه، كان حصلت في الحاجه السنه اللي فاتت وكده، تلاقيه امين في الايمان. ودي اللي هي برضه حته كن امينا الى الموت. ايمان بالله، ايمان انه لن يتركني. مثلا القديس ابانوب، شوف وقت 12 سنه ابانوب ده يقعدوا يعذبوه ويفتحوا له بطنه ومش عارفه يقول لك مش هنكر ربنا، اعملوا اللي انتوا عايزين. ما دي اسمها اخلاص او امانه في الايمان. في ايه صعبه شويه، ان كنا ننكره، مين يكمل؟ ان كنا ننكره فهو ايضا سينكرنا. للاسف. تانية بتقول ان كنا غير امناء فهو يبقى امينا لا يقدر ان ينكر نفسه، صح؟ انما لو احنا انكرناه لحد الاخر، هنا انكرناه مش مره واحده، لو انكرناه لحد الاخر فهو ايضا سينكر. طب لو قلنا الخدمه، الامانه في الخدمه، مش شرط الخادم يكون بيمسك ميكروفون ولا بيخدم مدارس، خدمه. وعن اللي فيكم النهارده ما عندوش عربيه جه واحد يوصل اللي فيكم لقى انسان ما جاش النهارده بيقول له وحشتنا وميس يو، ما دي خدمه. كويس؟ ايه الامانه في الخدمه؟ كلمه واحده، امانه الخدمه عباره عن ايه؟ محبه. اوكي، بكلمتين. ايوه بس. الراعي الصالح يبذل نفسه عن الخيرات. هذه الخدمه. واحد عشان كده الخدمه يقول لك ايه اعداد الخدمه؟ بنتعلم ازاي واحد ينكر نفسه. هذه الخدمه. الراعي الصالح يبذل نفسه عن الخيرات. تلاقي بولس كده خادم امين يقول اسهروا في اعمال 20، اسهروا متذكرين اني 3 سنين ليلا ونهارا لم افطر عن انذر بدموع كل واحد فيكم. صح؟ طب لو قلنا امانه في التعليم نقول عليها ايه بقى؟ ايه الامانه في التعليم؟ واحد بيعلم او واحد بيسلم او واحد بيعلم حتى اولاده، ايه الامانه في التعليم؟ ايه؟ ما حرفش الكلام زي ما حسبت. تعليم صحيح. ان كان احد ياتي ان كان احد يعلم تعليما اخر ولا يوافق كلمات ربنا يسوع المسيح الصحيحه، بيقول لك فهو قد تصلف وهو لا يفهم شيئا، تجنب مثل هؤلاء. يبقى امانه في التعليم هي تعليم سليم. طب لو قلنا امانه مع النفس، واحد يبقى امين مع نفسه بمعنى ايه؟ ويحاسب نفسه، وايه تاني؟ صادق مع نفسه. يحب نفسه بمعنى ان هو عاوز ابديته، صح؟ الامانه مع النفس يقول لك من من الناس يعرف امور الانسان الا مين؟ روح الانسان الذي فيه.
ممكن انا اكذب على الناس كلها بس ما اعرفش ايه، انا عارف الصح. هذه الامانه مع النفس، واحد امين مع ايه؟ مع نفسه. لو قلنا امانه في الحواس، ايه هي الامانه في الحواس؟ ها؟ واحد امين على جسده، امين على حواسه، على عينه، على ودانه. ده اكتر من كده، امين حتى على افكاره. صح؟ اكتر حرب بيجي او بدايه الحروب كلها هي الحرب على الايه؟ على الذهن ديت. واخد بالك؟ اما اكون انا بقى عارف ومميز وبحب ربنا، اعرف اميز الصح من الغلط، الوحش من الحلو. عشان كده يقول لك في عبرانيين 5 الذين بسبب التمرد قد صارت لهم الايه؟ الحواس مدربه على التمييز بين الخير والشر. ممكن واحد يسمع كلمه تقلب دماغه، يقول لك ما تسمعهاش. صح؟ ما تبصش، ما تاخدش في قلبك، ما تاخدش في ذهنك. واخد بالك؟ لهم الحواس مدربه، امين على حواسه. تخش حاجه غلط على طول تلاقي كده في جهاز انذار يقول يعمل بيب. اعمل بيب معناها توبه، دلوقتي اتوب، محتاج اتوب دلوقتي. دي الامانه على الحواس. طب لو قلنا امانه على الوقت، بمعنى ايه؟ استغله. صح، استغل الوقت، مفتدين الوقت. واحد عنده كده قلبه سخن، قاعد على وجه واحد يقول لك احنا نقعد نعمل ايه؟ نقتل الوقت واحنا لاقيين وقت. ده هو عمر الانسان يا دوبك على قد ما يستعد للملكوت. عمر الانسان يا دوبك، يعني ماريا اللي في القصه اللي اتحكت ديت، هي ال5 6 سنين دول كانوا هم دول الاستعداد بتاعها للملكوت. واحد تاني عنده 100 سنه بيتنيح 100 سنه، ربنا شايف ان هو يستعد في 100 سنه. ممكن عنده رساله، ممكن واخدين بالكم، مفيش وقت يضيع، مفيش وقت يضيع. دي الامانه في الوقت، استثمار الوزنه. الوقت ده وزنه، صح؟ ما ينفعش كده اضيعه. يعني مثلا ممكن واحد يقول لي ايه؟ انا الحقيقه ما عنديش وقت اصلي. ونكمل حديث كده شويه، يقول لك وفلان كلمني وقال لي كذا وانا زعلت وكلمت فلان وقلبته. طب ما ده وقت ضايع ده. خد الوقت ده حطه في حاجه مفيده، بدل ما تسمع فلان قال ايه عليا وازعق في فلان وفلان دوت ازعل معاه. ما كل ده وقت ضايع. كوني استقبل فكره غلط وتقعد تلفيني كده حوالين نفسي، وده وقت ضايع. خليك مع ربنا وخلي الوقت ده يستغل في حساب الملكوت. ممكن يكون أمانة في الشغل. ما هنيجي للشغل دلوقتي. هنيجي للشغل. بس انا عاوز اقول الوقت ده مهم قوي. انا مره كان من كام سنه كده كان جالنا ابونا تدرس يعقوب مرتي، كان عامل مؤتمر هنا في دارس. فاخدت بركته عندي في البيت. قلت بقى نقعد مع ابونا نتكلم كده ومش عارفه ايه. ما عندوش لحظه يضيعها في الكلام. ايوه انتوا عندكم هنا انترنت مش عارفه ايه، طب انا عايز اشتغل على اللابتوب. اكل لقمه كده بسرعه، لقيته داخل على طول يقعد يشتغل على اللابتوب مش عارفه ايه، يقول لك بس في كتاب مش عارف بعمل ايه. مره تانية حضرت معاه قداس، لقيته في وسط القداس قاعد كده في الهيكل عمال يكتب. طبعا احنا كلنا بنستفاد من كتابات ابونا تدرس، وهو حاسس بالرساله. مفيش لحظه تضيع، مفيش لحظه تضيع. عشان كده خساره خناقات، وخساره الوقت بيضيع في الفاضي وفي التلفزيون وفي الشوبينج ومش عارفه ايه. خلي الوقت، مفيش معناه ان الواحد ايه يهمل، ما هنتكلم في الصحه دلوقتي والحاجات التانيه، انما كل حاجه تاخد وقتها. امانه في الصحه، يعني ايه امانه في الصحه؟ مثلا يعني شرب سجاير. خلي بالك على نفسك. ما بشربش كتير. مش عليك انت. اللي جت فيك. وانا اللي قلتها جت فيك. يعني مالك الصحة بالوزن. تخيل كده الواحد فينا ما يقول لك مش فاضي ياكل، مش فاضي استريح. أمانة لازم تاكل تستريح، بس كله ايه؟ معك أمانة كده في حدود معقولة، بالانس، يسموها بالانس لايف، حاجات متزنة. ما اجيش انا يبقى في سن معين محتاج اعمل فحوصات معينه، ولا يا عم ما عنديش انشورنس.